وضعية محطة معالجة مياه البحر ببلادنا للسيدات والسادة النواب المحترمين من الفريق الحركي. تفضل سيد النائب. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الرئيس، السيدة الوزيرة، السيدات والسادة النواب المحترمين. السيدة الوزيرة، مع قلة الموارد السطحية المائية وندرتها في بعض المناطق والجهات في المملكة هناك بديل، يعني تحلية مياه البحر. ما هي برامجكم التي سطرتموها في الأقاليم الجنوبية خصوصا، لأن المسألة تعني جهة العيون بوجدور الساقية الحمراء، والتي كانت فيها المحطات الأولى التي بنيت في المملكة. وشكرا. شكرا للسيد النائب. تفضل السيدة الوزيرة. النواب المحترمون، اولا كنشكر السيد النائب على السؤال ديالو. بالفعل المغرب يطور تجربته فيما يتعلق بتحليه مياه البحر، واللي كانت الاولى بالاساس في المناطق التي تعاني من ندره ومحدوديه الموارد المائيه، سواء كانت موارد المائيه السطحيه او الجوفيه. وبالخصوص هناك بعض الاقاليم والمدن المملكه بالاقاليم الجنوبيه، العيون، بوجدور، مؤخرا طنطان، ولجأنا ايضا للتحليه في مدينه اكادير سنلجأ اليها في القريب العاجل، وفي الحسيمه. فيما يتعلق بمدينة العيون التي تزود لجزء من محطة التحلية بصبيب 30 لتر في الثانية، والجزء الاخر من ابار ديال فم الواد اللي كيتخلطوا في واحد الخزان ومن بعد كتوزع. ومن المرتقب انه تعرف هذه المحطه توسعه ثالثه اللي غتدخل في الاستغلال في 2018 بسبب اضافي يقارب 300 لتر في الثانيه. بالنسبه لمدينه بوجدور، حتى هي بدورها كتزود عن طريق محطه التحليه بسبب يقدر ب 45 لتر في الثانيه، وهناك ايضا مشروع لتوسيع المحطه بسبب اضافي 80 لتر في الثانيه لمواكبه الطلب المتزايد والتوسع العمراني اللي كتعرفوا مدينه بوجدور. شكرا لكم سيد النائب. شكرا للسيده الوزيره. تفضل سيد النائب التعقيب. الوزيره، فعلا هناك مشاريع وهناك استثمارات كبيره في الاقاليم الجنوبيه، ولكن السيده الوزيره تعاني فعلا ساكنه الاقاليم الجنوبيه من قله الماء. فالصبيب الحالي في العيون وبوجدور لا يكفي الا اقل من 50% من الساكنه. وعندما نقول 50% من الساكنة يعني أن هناك أحياء تزود بصهاريج مائية بطريقة تقليدية قديمة وتنتظر فرصة، يعني مدة أسبوع إلى غير ذلك. السيدة الوزيرة، العيون الآن كتزود ب 26,000 متر مكعب في اليوم، وبوجدور 4,000 متر مكعب في اليوم، وما هذه قلت سابقا إلا حاجيات 40 إلى 50% من الساكنة. هناك كذلك جودة المياه التي الساكنة تتساءل. الآن حاليا الناس كتلجأ لتزويد البيوت ديالها بمياه الآبار، وربما والسادة المسؤولين على المكتب الوطني للماء كيقولوا أن الماء ذو جودة عالية، ولكن هناك تناقض، لأن الماء اللي في البيوت لا يستعمل للشرب. السيدة الوزيرة، التقنية مهمة، تقنية تحلية مياه البحر. هناك دول سباقة، هناك يعني دول الخليج وهناك جزر الكناري، ولكن في المغرب لا زلنا يعني نعاني من المشاكل. هناك أعطاب تقع في المحطات وتستغرق أيام يعني لصيانتها. هناك يعني خصاص في الموارد البشرية، هناك خصاص في التقنيات. شكرا للسيد النائب. شكرا. هناك تعقيب إضافي؟ بعد. تفضل السيد النائب. فريق العداله والتنميه. السيدة الوزيرة، لقد زرنا محطة تحلية العيون آخر شهر مارس في إطار قافلة المصباح، واطلعنا على الوضع عن قرب السيدة الوزيرة، وسمعنا لشرح مفصل من السيد مثل المدير، ولقد بلغناكم سيدة الوزيرة كما تعلمين بالمشاكل والوضعية الحقيقية. سيدة الوزيرة، إننا ندق ناقوس الخطر. راه ما كنهضروش على بغينا طريق السيار ولا القطار، واخا باغيينو. كنتحدثوا على السيده الوزيره الله يجازيك عن 250,000 من الساكنه الماء الشروب. وبالتالي السيده الوزيره نطالب بالحاح واستعجال يعني بالفور صرف الاعتمادات لانجاز الاشهر المتبقيه. وشكرا. شكرا للسيد النائب. تفضلي السيده الوزيره. بالحول أن الطاقة الإنتاجية سواء لمحطة التحلية بمدينة العيون ولا في بوجدور غير كافية لسد الحاجيات ديال الساكنة، وهذه استثمارات ضخمة وكلها تقنيات مستوردة لازمها وقت بأن باش نسرعوا في الوتيرة ديال الإنجاز. وكنظن بأن الوضعية الحالية للمكتب الوطني للماء الصالح للشرب مع توقيع العقدة ديال البرنامج مع الحكومة غتمكن من تسريع الوتيرة ديال توسيع
توسعة ثالثة للمحطة في العيون، وأيضا في بوجدور. فيما يتعلق جودة المياه، أنا أقول وأكرر في عدة مرات بأن المياه الموزعة عن طريق المكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشرب تخضع لمراقبة صارمة ودورية منذ المنبع إلى حين المستهلك، ولم يتم تسجيل إطلاقا كون هذه المياه لا تستجيب لمواصفة الجودة المعمول بها على الصعيد الوطني. في العيون أن الملوحة 1.16 جرام في اللتر، أقل بكثير من النسبة والحد الأقصى المسموح به في المواصفات الجودة على الصعيد الوطني اللي هي 2 جرام في اللتر. في بوجدور نفس الشيء، نسبة الملوحة 1.68 جرام في اللتر، أقل بكثير من الحد الأقصى المسموح به انطلاقا في المواصفات الجودة المعمول بها على الصعيد الوطني. وبالتالي أن النواب والبرلمان السادة البرلمانيون يكونوا مطمئنين بأن المياه الموزعة عن طريق الشبكات المراقبة مياه صالحة للشرب 100%. وشكرا لكم. شكرا للسيدة الوزيرة.